السلام عليكم خاوتي، معاكم جحلوطة، فيديو جديد. كيما على بالكم الباك ما بقالوش بزاف، يا ربي واحد الشهر ولا، وعلى بالي لحد الان كاين بزاف عباد راهم عايشين في stress كبير، كاين اللي مخايفين، كاين حتى اللي مازال ما بداش يريفيزي لحد الان. donc على هادي قلت نحكي لكم مغامرة ديالي مع الباك، بالك كاش ما تستفادوا منها وتطلعوا ال moral. donc بلا ما نطول عليكم نبداو الفيديو. مغامرة ديالي مع الباك تولي العام 2014، لتم وين جوزت الباك تاعي الاول، mais للاسف ما جبتوش، malgré ما كاش للاسف، نستاهل اللي ما جبتوش. الناس كامل كانت تقرا à part انا كنت ندير كلش الا القراية، كنت نضل هامل برا، نضل نلعب بالون، نضل قاعد في القهوة جايبه غير دومين كارطه، l'essentiel غير القراية اللي ما كاش. كيما سيت نعاتب روحي زعما تاني بالضمير، يا جحلوطه يهديك ربي نوض تقرا عندك bac، mais للاسف لا حياة لمن تنادي. وهذه العفسة صرات لي غير في العام تاع ال bac، parce que في المشوار الدراسي تاعي قبل الباك كنت من جماعة الخباشين، surtout في ال primaire كانت يما مزيرتني في القراية لواحد درجه ما تقدروش تيماجينيوها. هذاك الوقت كنا نقراو 6 سنين في ال primaire، ماشي كيما دوكا راهم 5. ايماجينيو في هذوك 6 سنين كامل الفصول جيت فيهم الاول، à part deux fois برك جيت ال deuxième، وقيل الفصل الاول تاع السنة الاولى وفصل ال deuxième تاع السنة الثالثة. تما نشفى كي داخل للدار نترعد كي ال flan تاع الشيكولا من الخلعة، خلاص تاع ليا شابع سقله من عندي ما تحسب عاودت العام وانا علاش جيت ال deuxième برك، الله غالب معاناة الخباشين. l'essentiel مور الباك كي لحقت لل CEM تما بدا مشوار الانحراف، على بالكم l'adolescence وكاع، تما طلقتها شوية في القراية، ما وليتش نجي الاول، يعني كنت نجيب هذيك 15 16، يعني malgré tout كنت نحب نقرا. mais كي لحقت للل lycée تما صح نقصت بزاف، وليت نجيب 11 10، حتى لحق العام تاع الباك اللي جاني هبالي وما حبيتش نقراه كامل، شغل هذاك العام الرغبة في القراية راحت كاع هكذا بلا سبه. شغل شتو هذيك الحالة كي يكون عندك examen ولا وتجيك هذيك القصرة وتلتها في كاش حاجة غير باش ما تقراش، انا هكذاك صرات لي mais في عام كامل ماشي في نهار واحد. المهم شو كي حسيت شوية بتأنيب الضمير قلت ندخل ندير les cours بالك كاش ما نرفد شوية قسمة نجيب الباك وخلاص. و malheureusement هذاك العام درت les cours عند des profs يعيوك، شغل همهم غير الدراهم برك ما يفهموك ما والو، تدخل تبقى مريح يحلك sujet ولا زوج دير لهم copier coller وتروح للدار وتتحسب روحك راك قريت، mais في الحقيقة والو. وراهم بزاف دوكا هذا النوع تاع les profs اللي تروح دير عندهم les cours جوزا دوك زوج سوايع انت تتفرج ويحل في التمرين اللي كاتب الحل تاعهم من قبل، و capable والله غير تبدل له تمرين ما يعرفش يحلو، يسمى يدير لهم غير copier coller، وانت كيف كيف دير نفس الشيء وكنت سيي تحل تمرين وحدك راح تلقى روحك حاصل. علاش؟ parce que راك حافظ برك mais ماشي فاهم. المهم هذاك العام شغل كنت نصبر في روحي هكذا كي ما نقراش في الدار ولا في ال lycée، ونقول زعما كي ندير les cours خلاص تكفيك، شغل كنت نحس روحي فاهم والباكاو في الجيب. حتى كانوا صحابي هكذا يقولوا لي هاي نروحوا نريفيزي ولا، كنت ما نروحش، نقول لهم c'est bon راني فاهم كلش، ونروح نلعب les matchs ولا نتفرج ولا، المهم ما نقراش وداير في راسي بلي c'est bon مريقلا هكذا. وانا كيما قلت لكم عام كامل ما كنتش نقرا à part في les cours، اليوم في الصح ما كانش قرايه mais شغل كانت حشوه. المهم كي قرب الباك بقالو واحد 15 يوم هكذاك، قلت زعما جبت نقرا في الدار mais قي ساعة ولا زوج برك في النهار زعما باش نبين لدارنا بلي اني نقرا sérieux كاع، mais انا بصح والو غير الهف برك هذا ما كان. المهم جات لحظة الحقيقة والحق الباك وبدينا نجوزو. وبالمناسبة أنا كنت نقرا scientifique، هيا في المواد الثانوية كانوا ساهلين شوية كيما عربية français والحفاظة وكاع، حسيت روحي خدمت فيهم مليح. وفي المواد الأساسية اللي درت فيهم les cours كي شفت les sujets جاتني erreur في راسي، شغل ما قريتهمش كامل ما عرفتش نحل. تما جاتني لحظة إدراك بلي هذوك les cours اللي كنت تاكل عليهم كانوا في باطل، هذوك les profs كانوا يعلموني غير نحفظ برك mais ما نعرفش نحل وحدي. إيه الحق نهار تاع ال résultat وبانت النتيجة جحلوطة راسي ما جابش الباك، تما شغل جاتني الصدمة، mais en même temps في نفسي كنت عارف بلي ما راحش نجيبو كيما قريتش، mais اللي زادت الصدمة اكثر شغل صحابي كامل جابوه، تما جاتني هذيك الندامة، بصح كانت trop tard. بلا ما نحكي لكم تشوف والديك غايضهم الحال كيما فرحتهم شو كاع، شغل شعور لا يوصف. المهم الله غالب ما كتبتش هذاك العام، malgré imaginez عام كامل ما قريتش وجبت المعدل 9.40 وبالمواد الاساسية كامل تحت 10 وكاع هكذاك قريب جبت الباك. يسمى تما عرفت باللي الباك حاجة سهلة ماشي صعيبة كيما يهضروا عليه وكاع، برك تحط راسك شوية وتعرف كيفاش تقرا صح تجيبو facilement. العام تاع الباك تاعي ال deuxième والله ما كسرتش راسي بزاف، ركزت غير في المواد الاساسية اكثر، ودرت les cours عند واحد ال prof تاع physique ربي يذكرو بخير، كان يعلمك صح كيفاش تقرا وتتعلم sérieux عنده. ما كانش هذيك تاع يحلك sujet دير له copier coller وكاع كيما الاخرين وتروح للدار، mais كان يعلمنا طريقه الحل وتفهم الدرس كيما يلزم. هكذا يعطوك اي تمرين ولا يبدلوا لك فيه الارقام ولا la méthode تقدر تحلو facilement. والحمد لله طبقت هذيك الطريقة في كامل المواد الاساسية وقدرت نفهمهم كامل. المهم هذاك العام قريت حاجة خفيفة برك، mais شغل كنت داير confiance في روحي بلي راح ننجح باذن الله. كيما كان الحال كي لحق الباك وجوزت les examens هادو، كي لحق l'examen الاخر تاع ال physique شفالها كي كملت حليت sujet وحطيت ستيلو عرفت باللي جبت ال bac officiel. كي دخلت للدار قلت ليما c'est bon جبتو مبروك عليا. كيما كان الحال بفضل الله جبت الباك ولقيت روحي خدمت مليح، surtout في المواد الاساسية كامل جبت فيهم فوق 13، والحمد لله قدرت نفرح والديا و bien sûr نفرح روحي انا تانية. وموراها طلعت la fac وقريت باب الزوار وكملت الماستر ديالي والحمد لله، malgré جوزت ميزيريا كحلة في هذيك la fac، صرا فيا الباطل التم film action direct، mais جازت ونجحت والحمد لله. المهم وبدون إطالة، كخلاصة للموضوع ونصيحة لجميع واحد راح يجوز الباك، نقول لكم ولا غير الباك ساهل، ما كاش اللي يخلعك ويدير لك stress وكاع، parce que ال bac راهو examen normal كيما هو كيما باقي الفصول. كونك متاكد باللي كاع واش قريت راح تلقاه، ما كاش حاجة جديده. لازم برك دير confiance في نفسك وتركز مليح وما تفقدش الامل برك، وتكل على ربي، وكل حاجة راك حاس روحك دوكا ناقص فيها réviser حتى تفهمها، ماشي تخليها هكذاك برك تقول ما نعرفش، parce que ما كاش حاجة صعيبه، كامل عندنا نفس العقل، mais لازم نخدموه برك باش نفهمو، هذا ما كان. وباش نختموا الفيديو نقول جميع واحد راح يجوز الباك ولا ال BEM تاني، ربي يوفقكم، اتكلوا على ربي وعلى نفسكم وراح تنجحوا ان شاء الله، وكونوا sûrs بلي ما كاش حاجة صعيبة وماشي trop tard لو كان تزيروا روحكم من دوك، mais بلا ما ديروا ديك la pression كاع، غير بالعقل وشوية تنظيم تفريوها ان شاء الله. L'essentiel bon courage وربي معكم.